رانا نشوفوا اليوم في بنات صغار وولاد صغار، والله العلي العظيم غير يديروا في تصرفات والله ما تبشر بالخير. تشوفي طفله 6 سنين دير في تصرفات، يعني شغل تحس تشوفي هذيك التصرفات، les manières اللي دير فيهم، تقولي هذه يا ربي وراني شايفه les manières. تلقايهم باللي شفتيهم في فيديو تاع وحده جابت 50 مليون مشاهده من ماريكان ولا هما. وحنا لازم نحضنوا ولادنا، نقعدوا مع ولادنا. انا راني نخمم على ولادي من الحرب هذه اللي راهي صاريه تاع المحتوى، وانا مازال ما تزوجت، مازال ما جبت ولاد، من درك راني نخمم عليهم. إيه، لأنه مدخلات صعيب. ضخمه. الآن التربية ولات صعيبة في مدخلات ضخمه، والله غير مدخلات ضخمه. الاب ما راهوش يقصر مع مرته، الام ما راهيش تقصر مع راجلها، الزوج ما راهمش، الازواج ما همش يقصروا مع بعضاهم وما راهمش يحكيو مع اولادهم وعلى اولادهم. نقص راهم التواصل. يروحوا من الخدمه، يقعدوا يتلاقاو، السلام عليكم واش راكي، هي تقول له قلقني المدير، هو يقول له والله غير الخدامين كسروا لي راسي اليوم، ومن بعد يروحوا يتعشاو ويرقدوا. والولاد راهم يكونسوميو في المحتوى، يكونسوميو jusqu'à quand؟ الوقتاش؟ وين راح يروح لنا الطفل هذا؟ دوكا غدوه كي يولي لنا 10 سنين و15 و20 سنة ويصعب لنا التحكم فيه، واش نوليو نقولوا؟ يا ربي علاش ابتليتني؟ انتوما اللي هملتوا ولادكم وبناتكم نهار. هنا انا نلوم. انا هنا نوقع نحط اللوم ثاني بشكل كبير، لانه كون ما نلوموش بعضنا شكون يجي يلومنا؟ راه بصح راني نلوم في صلاح الناس، في صلاح اولادكم. اتقيوا الله سبحانه الكريم في الاولاد وفي لذة الكبد اللي جبتوها من كروشكم وفرحتوا نهار جبتوهم. علاش خليتوهم للدنيا؟ وعلاش خليتوهم للفراغ اللي ما يرحمش؟ علاش خليتوهم للتليفونات؟ علاش خليتوهم للخوارزميات الشيطانيه؟ خوارزميات شيطانيه، شغل des algorithmes diaboliques. ما راحش يرحم لك ولادك تيك توك، ما راحش يرحم لك بناتك انستغرام، فيسبوك. انت اللي لازم تفرض نفسك على ولدك وبنتك، وانت اللي تفرض نفسك على الزوجة نتاعك الاولى، وانت اللي تفرضي نفسك ثاني على الزوج نتاعك. ما تتبعش، اعرف واش تتبع. اعرفي واش تتبعي باش ولادنا يعرفوا واش يتبعوا، باش نحميو العائلة الصغيرة نتاعنا، ماشي نقفلوا باب الحديد ببلج ونديروا quatre vachettes وما نقفلوش باب حديد على العقول نتاعنا وعلى عقول ولادنا. انا نوصي كل زوجه désabonner هذوك اللي راهم يديفيزيو في les lives، puisque راهم يدخلوا في الصوارد بكم، ما راهم يحبوكم، ما يحبوا يشاركوا لكم زعما الحياة الشخصية نتاعهم. وتهلاو في ولادكم وارحموا ولادكم وحافظوا على ولادكم وحافظوا على العقول نتاعكم من المدخلات السلبيه، لانه المدخلات عندها اثر على المخرجات. نقدروا غدوه نكونوا ازواج صالحين، زوجات صالحات، نقدروا نكونوا ولاد وبنات صالحين في جرة المدخلات السليمة والصحيحه. من بين اضخم واهم واقوى المدخلات اللي عندها اثر علينا كناس كبشر تاع 2023 وروح هو المحتوى، ال content، content is king. وبما ربي يوفقنا ان شاء الله.